تزامناً ويوم مرضى السيلياك، نظمت جمعية الأيدي الحرفية ممثلة في رئيستها السيدة نصيرة بوديسة طبعتها الثانية، أين نظمت أياماً سطرت خلالها برنامجاً ثرياً جداً لفائدة هذه الفئة، وهذا حفاظاً على حق المريض. المهرجان هذا اللي درناه هذه المرة مهرجان رائع، الطبعة الثانية للأيادي الحرفية، الجمعية الوطنية للأيادي الحرفية. نشكر كل الناس اللي ساعدتني، نشكر الناس اللي قامت بهذا المبادرة الجميلة. المبادرة اعتبرها المشاركون جدا إيجابية، خاصة وأنها تعطي المريض حقه من خلال التعريف بهذا المرض وطريقة التعامل معه. المهرجان قام يوم 11 12 13 ماي تزامنا مع مرضى السيلياك، وهذا اللي يخلينا الطبعة الثانية اللي يخلي باش المبادرة هذه تستمر من عام كل عام ان شاء الله نديروها، حفاظا على حق المريض، حفاظا على ان هذا المريض يطلب شحال من مرة، كل مرة يطلب حقه في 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 لاسيغونس تاعو، في اشياء كثيرة. كما نعرفوا احنا المواد الأولية دائما نقول المنتجين يقولوا باللي غالية، لكن المريض هو اللي يخلص، دائما نقولوا احنا المريض هو اللي يخلص. رئيسة جمعية الأيادي الحرفية أكدت أن الهدف الأول والرئيسي للجمعية هو الوقوف إلى جانب هذه الفئة. احنا نسحب الجمعيات باش نعرفوا كيفاش نخدموا، ما نخدموش غير على جال الحاجات الصغيره، لابد اننا نتعلموا نخدموا مع المريض، نخدموا مع كل حاجه اللي تفيد الوطن، اللي كيفاش هي اننا ضربنا عصفورين بحجر. احنا رانا في شهر التراث، وحفاظا كجمعية وطنية للأيادي الحرفية بحفاظا على تقاليدنا عملنا هذه المبادرة، منها على حفاظا لتقاليدنا الحلويات التقليدية، وكذلك طبخ تقليدي جزائري لتخدموا سيدات بدون جلوتين. تزامنا وأيام التراث ويوم مرضى السيلياك، الجمعية لم تفوت كلتا المناسبتين، ما جعل التظاهرة غنية بالنشاطات. بدات الجمعيه هذه تاسست في 99 ما كل حال 19 جوان 99، ومن ذاك اليوم احنا نسعى الى يومنا الحمد لله. رانا التعب نتاعنا ما راحش يعني ما راحش في الباطل، يعني تعبنا والحمد لله. يعني رانا تقريبا 8000 مريض مسجله في الجمعيه، ومازال يوميا العمل يوميا مستمر، ونحاولوا مع المحسنين ربي يجازيهم باش نوفروا المواد على الاقل ولو بسيطه، نوفروا على الاقل ولو خضره انسان يعني نفرحوه حتى يحس باللي ماهوش معزول. شركة مختصة في صناعة المنتجات الغذائية الخالية من الغلوتين. شركة بدأت التسويق نتاعها بداية من 2019، رانا الحمد لله لحقنا لحد الآن إلى 35 ولاية في التوزيع. مقر الشركة في سوغورت. المنتجات نتاعنا الحمد لله راهي ساتيسفي من الكونسوماتور. لي برودوي نتاعنا يتمحوروا في لي فارين والكسكس لي 3 كاليبر، والحمد لله رانا نزيدوا كل يوم منتجات باش نغطوا السوق الوطنيه ونجاوبوا على الطلبات اللي راهي في الخارج للتصدير ان شاء الله. Diététique pour les produits, les biscuits sans gluten. On essaie toujours d'améliorer la vie les maladies cœliaques et tout. Mais c'est pour ça on est là tous. Essayons de faire notre mieux. شركة بوبلنزا تنتج مسحوق الخروب اللي هو بدون جلوتين، خالي من الجلوتين، ولهذا السبب شاركنا في المعرض هذا لأول مرة اللي انضمته الجمعية. المسحوق تاعنا راه متوفر في جميع الولايات، وحنا نصدروا ثاني، يتصدر ل 46 دولة في كل أنحاء العالم. المسحوق هذا رانا نحاولوا نوفروا فيه هنا في الجزائر في المحلات المختصة ببيع المنتجات خالية من الجلوتين، لأنه راه يناسب خاصة اللي يصنعوا الحلويات والمرطبات، الناس هذو اللي عندهم المرضى السيلياك. وتبقى جمعية الأيادي الحرفية نموذجاً للجمعيات التي تحيي التراث الجزائري وتحافظ عليه، كما أن هدف الجمعية هو التعمق في المجتمع من خلال الوقوف إلى جانب الفئات الهشة والمرضى، خاصة أصحاب الأمراض النادرة، قصد تقديم يد المساعدة والرفع من معنوياتهم لتخطي المراحل الصعبة.
On a une société spécialisée dans la production des produits sans gluten, tout ce qui est sans gluten. On a des farines, des biscuits, des desserts, des pâtes, que ce soit le fric ou le couscous. Le produit il est parmi les plus anciens ici en Algérie. On a sur tout le territoire national. Alhamdoulilah, les malades cœliaques كامل يعرفوا la qualité تاع les produits تاعنا ويعرفوا la marque تاعنا. وحنا نساي اشاك فوا نطوروا المنتوج انكور بلوس ونزيدوا نديفلوبيو منتوجات جديده باش نخدموا لي مالاد سيلياك ونطوروا المنتوج تاعنا انكور بلوس. Nous sommes un établissement spécialisé في البرودوي ديتيتيك سبيسيالمون سون غلوتين بدون غلوتين. نخدموا بزاف المنتجات بدون غلوتين تاع لوكال لوكال وفوالا الحمد لله رانا كما نقولوا خممنا عليهم باش نديروا دي برودوي سبيسياليزي كوميرسياليزيهم ليهم. وعندنا كما نقولوا حنا ان سويفي نتبعوهم لي كليون تاعنا كي يكون مريض نعطيهم نصائح في التغذيه. شركه بوي ناتورال تخدم لي زيبيس لي برودوي دو غاتو متخصصه في لي برودوي سون غلوتان. رانا متواجدين في الغايه رانا نسعاو ان شاء الله باه نكوفريو 58 ولايه ان شاء الله باذن الله. راهو في تحسن ان شاء الله. المنتوج راهو كل مره يكون منتوج جديد ان شاء الله، خاصه هذه المنتجات اللي راهي ناقصه شويه. كاين منتجات ما كانش دوكا المستهلك المريض بالسون غلوتان يلقى واش ياكل ان شاء الله. حنا اون ميزون دو فابريكاسيون دو سيرو، نخدموا سيرو سون غلوتان سون كونسيرفاتور دونك بدون مواد حافظه وبلي زاروم ناتورال دونك مواد طبيعيه. عندنا لارج غام دو سيرو، حنا في البلاستيك لارج غام دو سيرو عندنا مونت سيترون غرنادين هذا سيترون سون كولورونس ما بدون ملون فراز موخيطو وكاسيس. ونخدموا تانيك شربات كيف سون غلوتان. شركة ذات خبرة 24 سنة في المجال، توفر في السوق الوطني 42 منتوج خالي من الغلوتين بجودة جيدة وسعر تنافسي. تقوم الشركة بتصنيع العجائن والفارينات والبسكتة والحلويات وتوفرها في 58 ولاية بأسعار تنافسية. ودائما شركة في الاستماع انشغالات المرضى السيلياك وتوفير لهم منتوجات بجودة عالية وسعر ممتاز. هي مؤسسة لصناعة المنتوجات الغذائية الخالية من الغلوتين اللي بدات اون 2009 صافي 15 ans ديكزيستونس. خدمنا في المارشي، حبسنا اون بيريود، دوكا ولينا ان شاء الله راح نوليو بقوه بلي برودوي جدد اللي راح يكونوا سور لو مارشي. الوغ عندنا بدينا بلي كوسكوس، عندنا لي كوسكوس لو ري لو مايس سي 100% ري سي 100% مايس. دوكا رانا دايرين ان كوسكوس ميكس شغل كيما العادي تاكلوا كيما العادي. عندنا ثاني لو شوا بين لو 800 غرام الى بواط، تما تقدر تخير اللي حباتك باش تساعد ديجا لو كليون في لو بري ديالو هكذا باش ما تجيش غاليه. بريمير دوكا رانا داخلين في المجال تاع لي فاري هكذا. بدينا ديجا بلي فارين ميكس وفارين غاتو، تما رانا بدينا بس بالعقل برك كيما يقولوا سا دون دي بون ريزولطا ديجا لي فارين تاعنا. حنا اون اي فونو ا لوكازيون تاع لي مالات تاع السيلياك، عرضونا هنايا باش نجيبوا المنتوج تاعنا. حنا حرفيين راك تشوف جبنا دي سافون اللي مخدومين بالعسل، مخدومين بالبولان ومخدومين بلا بروبوليس. ان ميم طون زدنا جبنا العسل، جبنا البولان، جبنا لي كريم تاع الوجه، جبنا لي كريم تاع صدفيه تاع روماتيزم تاع لي فاريس، جبنا زيت الزيتون. هادو كاع المنتوج تاعنا جينا نعرضوهم هنا باش يعرفوهم زبائن. وكنوع من الدعم ختمت جمعية الأيادي الحرفية بتنظيم المسابقة لاختيار أفضل مشارك ومشاركة في طبعتها الثانية.